إخوتي الكرام، السلام عليكم وصباحكم جميل. اليوم وكالعادة في فيديو جديد على شبكتي في قناة اليوتيوب شبكة الويب. إخوتي، اليوم في هذا الفيديو سوف أستدرج معكم وأقاسمكم وأشاطركم كيفية إنسكريبسيون كندا. En question, c'est les inscriptions au diplôme d'études وهي الهجرة إلى كندا عن طريق مزاولة الدراسة، سواء كنت متحصل على شهادة مسبقة، سواء جامعية أو من المعهد أو دبلوم خاص. إخوتي، قبل أن نبدأ على بركة الله أطلب منكم أن تدعموني على شبكة الويب ليصلكم كل جديد وهو تحفيز لي. إخوتي الكرام، نبدأ على بركة الله. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم حميد مجيد. إخوتي الكرام، هو رابط أسفل الأعلى، وفي نهاية الفيديو سوف أترك لكم الرابط. كما قلت لكم أحبتي، سي الإكسبيريونس أون كيباك. راكو تشوفو كي ندخلو هنا عبارة عن إيميل، يعني تقدروا ترسلوا عن بار الإيميل لطلب معلومات أو شرح. هنا سي لاكاي كيما تشوفوا إخوتي الكرام. ها سيت ديفلوبي، كاين برنامج ليميغراسيون، فيفر دان لا ريجيون، توت لي بروغرام كونتاكت. إخوتي الكرام، كما قلت وعودتكم، وهي أنا حدثتكم عن برنامج لبروغرام ليميغراسيون كندا، سي الهجرة إلى كندا عن طريق الدراسة. إخوتي الكرام، الدراسة سواء كنت جامعيا أو غير جامعي، متحصل على شهادة سواء بالتكوين المهني أو بالتخصص نسيت سويت. دونك مادام حنا تحدثنا عن الهجرة عن طريق هذه، نجيو إخوتي الكرام نشوفو تو لي بروغرام. هنا كتشوفو كونستركسيون مين، أغريكولتير فوري، تيرتيير، اندستريال، ميكانيك أوتو. وكاينين دوطر تخصصات، وهو عبارة نظرا إلى العنوان. نجيو إخوتي الكرام هنا ندخلو اندستريال. راكو تشوفو اندستريال، هنا العناوين المتاحة، التخصصات المتاحة: تكنيك دو سيناج، سوداج، مونتاج، كاروسري، ديسان اندستريال، ديسان باتيمون. هنا إخوتي سوف أختار بإذن الله ديسان اندستريال، ندير أون سافوار بلوس. راكو تشوفو إخوتي الكرام المعلومات المتاحة عن ديسان اندستريال. قالك عنوان ديسان اندستريال، قالك 1800 ساعة، 20 شهر. Description du programme, développer les compétences nécessaires pour déterminer l'information à inscrire sur le dessin, c'est-à-dire ainsi de suite. Les détails, l'objectif, les objectifs de la formation, les perspectives de l'emploi, le contenu du programme. راكو تشوفو قالك لي بروشان اونتري، لي فورماسيون بالمعهد. كيما نقولو حنا لي بروشان وقت تبدات لي فورماسيون. قالك لو 24 أوت 2020 غاديري 20 موا. راكو تشوفو في فالدور، أكتوبر، فالدور هذا. إخوتي الكرام، باش هذه تكملة لها السابقة في ويسك هذه فالدور. أنا الذي قمت بالاتصال بهذه الجامعة فالدور. سي اون يونيفرسيتي بوكو بليس تكنيك، هما اللي عطاو لي هاد العناوين. أخوتي الكرام، هذا إكزومبل فيفر اون إكسبيريونس. نديرو انسكريبسيون. لي انسكريبسيون قالك ديبوزي اون دوموند، سو كونيكتي. كيما حنا مازلنا جديد، نديرو ديبوزي اون كوموند، اون دوموند admissible. m'excuse plutôt. C'est pour remplir le formulaire d'inscription. واحد اللي كان connecté, il a déjà un compte, نديرو se connecter, je suis déjà inscrit. Donc حنا جدد نديرو déposer une demande.
déposer une demande avec les inscriptions. Écoute, Corée, excusez-moi, comme Corée. Gmail.com. On passe. Donc, je vous le suivant. Nom de famille. ديرو النوم د فامي احنا نديرو درك سن برينوميزيال اوتر دات نيسونس هنا رانا نديرو زانسكريبسيون اخوتي مجرد برك سكس ماسكيلون فيمينا ناسيوناليتي الجيريان يد نيسونس ولاية نديرو باغ اكزومبل سيتيف nom de famille père prénom de père nom de famille mère le suivant بريفيزا تنسكرير هذا هما المعلومات الخاصة بكم نديرو سنسكرير Votre demande, monsieur, est complète. Veuillez compléter votre dépôt. Demande. Votre demande d'admission est complète. Veuillez compléter votre dépôt et une demande d'admission. Cliquez ici. Cliquons ici. Identification programme. Programme sélectionné. Esthétique, ainsi de suite, extraction. Boucherie, prête, coiffure, ainsi de suite, carrosserie, ferronnerie. Hna درنا dessin industriel. Quel serait votre idéal pour reformer, pour connaître l'état du but de formation? Numéro 27. Pour connaître les dates du début de formation, veuillez refaire à la page des inscriptions. نخشتو la date اللي درنا les inscriptions نديرو par exemple puisque محكمتش la date donc نديرو la date هذه 2020 parce que normalement نحن نهزو la date قبيلتها نديرو suivant numéro civique département, numéro de rue, code postal, ville, CITIF, référence, numéro CITIF, NLP, Algérie, téléphone, كلش تليفون نديرو suivant معلومات correspondance ok je vous souhaite d'inscrire correspondant au Canada نديرو هكذا. Elle est possible de fournir les coordonnées d'un correspondant vu actuellement au Québec كيما حنا جدد ما كله نديرو suivant avec certificat acte de naissance ajouter un document السيرتيفيكا acte de naissance وتاكو تشوفو هنا قالك السيرتيفيكا acte de naissance شهادة الميلاد تكونو وجدتوها دونك حنا جي
جيسي برك نوريلكم كيفاه نديرو ندير هذي راني حملتها. أنا كوبي دي ديبلوم، نزيد نديرو ديبلوم. أنا خوتي راكو تشوفو باش تانسكريو هنا لازم تجيب سيرتيفيكا دو نيسونس، وهنا تجيب كوبي ديبلوم. إذا عندك تاني حوايج بزاف قادر تزيد تجيب. نزيدو بار اكزومبل مي بي ام تانسكريهم، ندير suivant. Pourquoi avez-vous choisi cette formation? Dire pour développer mes compétences. Mes compétences. Quels sont vos projets? D'être un vrai professionnel. Est-ce que vous venez étudier au Canada seul ou votre famille? Oui, je suis là seul. Comment comptez-vous prouver votre capacité? Je travaille pour remplir et pour payer mes études. Suivant. هاكا تشوفو خوتي كل المعلومات، لا كونفيرماسيون، موتيفاسيون، شوية انسي سويت. نديرو سوماتر. ممكن تشوفو خوتي طريقة سهلة. حنا واشني درنا بروغرام ديسي اندستريال، بوتاتر نتوما يعجبكم ان اوتر بروغرام. خوتي باش نقولهم لي حاب يدير لي زانسكريبسيون ومقدرش ولا لقى صعوبات، خليولي تعليقات ولا راسلوني في الخاص، انا نجاوبكم وافيك بليزير. وشنو خوتي ها البروفيل تاعكم، وشنو خوتي نطلب منكم ها ليدونتيفيكاسيون تاعكم ودات نيسونس ها كلشي. خوتي نطلب منكم خوتي تعاونوني كما نقولو حنا نكسيدي على بروفيل والشي اللي تسحقوه راني هنا، سي با ان بروبليم. اوكي خوتي، بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة، وجيسبر فريمون تعاونوني وتابونيو على الشبكة الويب تاعي. بارك الله فيكم وصحيتكم.